السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله كي تشوفوا هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. وان شاء الله اصحاب البكالوريا ان شاء الله ينجحوا كامل، اصحاب ال BEM، صحاب la licence، الماستر، كامل ان شاء الله ربي ينجحهم كامل ويفرحوا هما ويفرحوا ماليهم ونفرحوا احنا معاهم ان شاء الله باذن الله يا ربي. كيما راكم تشوفوا، ايلين راهي تسقي في الشجره. ايلين، سلمي على المتتبعين، قولي لهم السلام عليكم. السلام عليكم. ما سمعوكش. السلام عليكم. واش راكو؟ لاباس. هاي سلمت عليكم ايلين، قالت لكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هاي تسقي في الشجر. هاي كيما الشجرة تاع المشماش دارت وطاحوا كامل كامل، طاحوا، صبناهم كامل في القاعة، في الأرض. كاين اللي ما يفهمش كي نقول القاعة، كاين اللي ما يفهمش، في الأرض. هاي لك مشماشة ولدت وبصح طاح كامل. البيت شفتها من فوق. ايه، تبان. ايه، تبان. ايه، هذه تاع الحطب. ايه. ايه. زوقوها. ايه، بناها محمد. الحشيش كلا راسو، ما كاش كاع منين نجوزو. انا هنا نوري لكم في الهنديه كرمس نصارى، كل واحد كيفاش يقول لها. يا يما العزيزه، إيه شنو هذا؟ يما ما بنديش الحشيش بزاف. يما كاش حنش يدخل في رجليا. هذا وقت مش لازم يروح لدار، يولي لدار. لا. ما عرفت شنو جينا باش نستناو. يا ربي سهل علينا، ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير يا ربي. ولا ما تحفظيش دعاء السفر؟